آثار القصف منذ الليل على المنازل السكنية. الله عليك يا بشار. الله لا يوفقك يا بشار. قصف بالهاون على المنازل السكنية. الله لا يوفقك يا بشار. هاي إصلاحاتك يا بشار. هاي إصلاحاتك يا بشار، الله لا يوفقك. هاي إصلاحات بشار. منازل سكنية، هي مو سكنة عسكرية. لو زلمة انت ليش ما قاتلت اسرائيل من زمان، حررت جولان؟ بس جاي تبيض على شعبك؟ الله يوفقك يا بشار. هاي إصلاحات بشار وخطة كوفي عنان بحذافيرها.